النهاردة هنكون على موعد مع زيارة مهمة لمنطقة ومدينة جديدة في مصر. إنجاز هايل ومستقبل جديد. رحلتنا هتكون في العاصمة الإدارية الجديدة، فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا من هنا واحنا موجودين في طريق السويس، ودخلنا على حارة الخدمة من الطريق اللي مكتوب عليه مدينتي 3 والشروق 3، واحنا رايحين على العاصمة الإدارية الجديدة، الإنجاز المهم والفريد على أرض مصر. أنا هجري الصورة شوية وعشان نتقابل على جزء تاني من الطريق واحنا داخلين بالفعل على محور الأمل، وهو اللي هيدخلنا جوه العاصمة الإدارية الجديدة. بالفعل احنا وصلنا لجزء تاني من طريق السويس، وزي ما حضراتكم شايفين اللوحة الإرشادية اللي على يميننا بتقول إن المدينة الرياضية بالعاصمة الإدارية هي اللي هنخش لها يمين، وبالفعل البوابة اللي احنا رايحين لها هيكون أول معلم من معالم العاصمة بيبان معانا، وهو المدينة الرياضية في العاصمة الإدارية الجديدة. احنا بالفعل كده بقى دخلنا هو على محور الأمل، وسبنا طريق السويس، ويمكن بدأت ملامح العاصمة الإدارية الجديدة تبان معانا من بعيد. هنمشي في طريق الأمل ده حوالي 7 كيلو متر لغاية ما نوصل لبوابة العاصمة الإدارية الجديدة. الجزء اللي على يميننا ده تابع لمدينتي، والجزء اللي على شمالنا فيه كومباوند سراي وكومباوند بالم هيلز. أنا برضو هجري الصورة شوية بحيث إن احنا نوصل للبوابة، ولكن في خلال تجريتي للصورة دي هنشوف خريطة العاصمة الإدارية الجديدة وهي محاطة بإيه بالظبط. الخط الأحمر اللي موجود تحت ده هو طريق العين السخنة، والخط الاسود اللي موجود فوق هو طريق السويس اللي احنا لسه سايبينه دلوقتي حالا، والخط الاسود اللي ناحية اليمين ده الطريق الدائري الاوسطي، والخط الاسود اللي بيقاطعهم ناحية الشمال ده الطريق الدائري الاقليمي. والعاصمة موجودة في المساحة دي ما بين طريق السويس وما بين طريق العين السخنة، وبيحوطها يمين وشمال زي ما حضراتكم شايفين الطريق الدائري الاوسطي والطريق الدائري الاقليمي. خلاص اهو بقى داخلين على بوابة من بوابات العاصمة القطار، والبوابة هنا هي أقرب بوابة للمدينة الرياضية. زي ما قلنا العاصمة بتضم 6 بوابات رئيسية اتبنت بأفضل أنواع الرخام، وبتحتوي البوابات بقى على أشكال مختلفة في كل بوابة، رسومات فرعونية ورسومات إسلامية وقرص الشمس وجواه زهرة اللوتس. البوابات موجودة واحدة عند الطريق الدائري الإقليمي، وواحدة عند الطريق الدائري الأوسطي، وبوابة على طريق السويس، وبوابة على طريق العين السخنة، وبوابة على بعض الطرق الجانبية. والبوابة اللي احنا فيها وهي بوابة خاصة بمحور الأمل اللي احنا ماشيين فيه. الهدف طبعا من البوابات إعطاء يعني شكل جمالي للعاصمة باعتبارها المركز الإداري للدولة. طبعا العاصمة والمنطقة ككل تحت الإنشاء، في كتير من مناطقها زي ما هنشوف، ولكن في أجزاء كتير من مناطق العاصمة انتهت بالفعل. العاصمة مش هيكون ليها سور، وهي مدينة من مدن الجيل الرابع، وهي تابعة لمحافظة القاهرة، وإدارة العاصمة بتتم من خلال شركة اتعملت ليها اسمها شركة العاصمة الإدارية للتنمية العمرانية. احنا بالفعل دخلنا جوه الإنجاز الضخم، والكوبري اللي احنا طالعين وده هو اللي بيعدي بينا محور الشيخ محمد بن زايد الشمالي، واللي يعني وفي موجود كمان محور محمد بن زايد او الشيخ محمد بن زايد الجنوبي، وهنمشي فيه خلال رحلتنا. العاصمه الاداريه واحده من المدن الذكيه الجديده في مصر، والمخطط ان المشروع ينمو تدريجيا ويستوعب ملايين البشر. على شمالنا دلوقتي المدينه الرياضيه بالعاصمه الاداريه، في هتلاقوا عدد من الانديه الرياضيه والاجتماعيه، ملاعب كره قدم وملاعب خماسيه وملاعب تنس وسكواش وطايره وسله ويد وهوكي ومجمع حمامات سباحه وصالة ألعاب قتالية، وكمان في استاد بيتعمل كبير جدا كرة قدم، وعشان نقدر يعني نقدر نستقبل البطولات الكبيرة ونقدر نستقبل الألعاب الأولمبية. استاد كرة القدم بيبقى من أهم الحاجات اللي موجودة عشان نقدر نستقبل دورة الألعاب الأولمبية، عشان الألعاب المختلفة، ومن أهمهم لألعاب القوى. ما زال على شمالنا سور المدينة الرياضية، وعايزين نقول إن العاصمة أنشئت بقرار من رئيس الجمهورية الرئيس
الرئيس عبد الفتاح السيسي سنة 2016، وكان أعلن عنها قبلها بسنة في مؤتمر في شرم الشيخ. مساحة العاصمة الإجمالية حوالي 170 ألف فدان، يعني حوالي 688 كيلومتر مربع. يمكن هي أكبر من مساحة سنغافورة، أكبر 4 مرات من مساحة واشنطن عاصمة أمريكا. العاصمة في منتصف الطريق تقريبا ما بين القاهرة والسويس، يعني هي بتبعد عن القاهرة حوالي 60 كيلومتر وبتبعد عن السويس حوالي 65 كيلومتر. احنا دخلنا بالفعل كده على ميدان من ميادين العاصمة، واللي يمكن معرفش اسمه، يمكن ما تسماش لغاية دلوقتي. لكن بعد ما عدينا الميدان، الجزء بقى اللي موجود على يميننا ده هو الحي السكني الثاني اللي اسمه الار 2، والجزء اللي موجود على شمالنا هو الحي السكني الثالث وهو الار 3. عايز اقول لكم انه الجزء اللي على يميننا والجزء اللي على شمالنا مبدئيا كده بيكون منطقه الخدمات الخاصه بالاحياء السكنيه، ووراهم بيكون الحي زي ما هنشوف كمان شويه صغيرين. موجود يمكن الحي السكني الثالث ده من الاحياء المميزه جدا، واللي موجود على محور الوزارات امام منطقه الابراج او منطقه الاعمال المركزيه في العاصمه. قريب منه الجامعه المعلوماتيه والجامعه الكنديه والجامعه الاوروبيه ومدينه المعرفه، وموجود فيه مدارس خاصه ودوليه، وموجود فيه كومباوند المقصد ومدرسه النيل المصريه وكنيسه القديس ماري جرجس وحي الواحه السكني وهايبر ماركت العاصمه. كل الجزء زي ما بقول لكم اللي موجود على شمالنا هو منطقه الخدمات الخاصه بالحي السكني الثالث، وموجود فيه مولات كتير بقى، جولدن تاور ومول باريس ولينكس وديسكفري مول واي تي سي ومدارس الرواد وسيفن بيلرز والمدرسه الانجليزيه الدوليه ومدرسه الفؤاد. الجزء بقى اللي موجود على يميننا هو الحي السكني الثاني الار 2، واللي بيتقسم بقى لعماير وابراج وفيلات مختلفه في عدد الادوار. موجود في منطقه الخدمات الخاصه على يميننا بايونير بلازا مول وراوا دوجا مول وزها بارك مول، وموجود كمان جوه الحي مدرسه نيوكاسل الدوليه ومدرسه اي بي اس، ويمكن مسجد الحي الثاني وكنيسه الحي الثاني ومدارس نيو كابيتال الانجليزيه. ويعني عايز اقول لكم ان انا ان شاء الله باذن الله على وعد ان انا اخد كل حي من الاحياء اللي موجوده جوه العاصمه الاداريه الجديده على حده، ونتفرج عليه من جوه كده ونحكي عنه شويه. لسه ماشيين جوه العاصمة الإدارية الجديدة، واللي الهدف الرئيسي من إنشائها كان تخفيف الزحام الشديد في مدينة القاهرة، وكمان فيها القصر الرئاسي واللي هيكون مقر حكم مصر، وبيتم نقل مقرات رئاسة الجمهورية ورئاسة الحكومة ومجلس النواب والشيوخ وكل الوزارات والهيئات والجهات الحكومية. تقريبا انتقلت خلاص زي ما هنشوف في الحي الحكومي كمان شوية. كمان هيكون فيها سفارات وقنصليات الدول الأجنبية، والعاصمة هتكون المركز المالي لمصر عشان وجود حي المال والأعمال هنا، واللي بيضم البنوك والمكاتب الإقليمية الكبرى للشركات. يعني زي ما قلت لكم باذن الله هيكون لينا جولات مفصله جوه العاصمه بعد كده، لكن احنا النهارده بنشوف الشكل العام للعاصمه وشوارعها واحيائها. الميدان اللي احنا موجودين فيه دلوقتي فيه مجموعة كده من الميكروباصات اللي ممكن تاخدك لموقف يعني لمدينة السلام وموقف لمدينة بدر، طبعا عشان العمال اللي بيشتغلوا في العاصمة الإدارية بيسكنوا تقريبا في مدينة السلام وبدر عشان يبقوا قريبين من أماكن شغلهم. زي ما حضراتكم باين معانا من هنا حي المال والأعمال في العاصمة الإدارية، واللي موجود فيه عدد من الأبراج، ويمكن أشهرهم طبعا البرج الأيقوني اللي يمكن بنشوفه من أجزاء كتيرة من العاصمة سواء من بره أو من جوه. موجود هناك كمان الجزء من النهر الأخضر، ويمكن هنتكلم عن الحي كمان شويه صغيرين. موجود زي ما قلت لكم في الميدان هنا تجمع للميكروباصات، ودخلنا بالفعل كده من محور الوزارات، وزي ما حضراتكم شايفين كده بقى الحي السكني الثالث الار 3 هو اللي موجود على شمالنا. يمكن شايفين قد ايه موقعه مميز، وان موجود مباشره على محور الوزارات، وتقريبا الحي من الاحياء الاكثر اكتمالا هنا في العاصمه، وهو تابع لوزاره الاسكان. عايز اقول لكم ان الار 2 والار 1 والار 6 تبع القوات المسلحه، لكن الار 3 والار 5 تبع وزاره الاسكان، والار 7 والار 8 تبع المستثمرين العقاريين. احنا لسه ماشيين في محور الوزارات، وهجري الصوره شويه وهنتقابل هنتقابل بقى كمان شويه صغيرين قدام لما هيكون مدينه المعرفه هي اللي موجوده على شمالنا دلوقتي حالا بعد ما جرينا الصوره. بالفعل هي مدينه المعرفه هي اللي موجوده على شمالنا دلوقتي.
على شمالنا دلوقتي مدينة المعرفة، ويمكن مساحتها حوالي 200 فدان. هي من علامات العاصمة الإدارية، موجود فيها الجامعة المعلوماتية ومباني للابتكار والبحوث التطبيقية ومركز إبداع، ويمكن هدفه التوعية بتقنيات الثورة الصناعية. الجامعة المعلوماتية اللي موجودة جوه مدينة المعرفة هي متخصصة في علوم الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات. موجود كمان كلية علوم الحاسب والمعلومات ومع تكنولوجيا المعلومات ونادي للمدينة، وراها على طول موجود الجامعة الكندية. زي ما حضراتكم شايفين كده، احنا بقى داخلين كده وهنعدي الطريق الدائري الاقليمي، وهيكون بعديه على طول على شمالنا المحطة المركزية لأتوبيسات العاصمة الإدارية الجديدة. بس اقول لكم ان العاصمة الإدارية شمالها طريق السويس الصحراوي اللي جينا منه، وكمان شمالها مدن بدر والشروق وحدائق العاصمة، وجنوب العاصمة طريق القاهرة العين السخنة والصحراء الشرقية، وشرق العاصمة هي مدينة السويس على بعد من 65 ل 70 كيلومتر تقريبا، ومن الغرب بقى مدينة القاهرة الجديدة. الجنوب الغربي هتلاقوا فيه مدينة 15 مايو، والجنوب الشرقي مدينة العين السخنة. زي ما حضراتكم شايفين، احنا بقى الطريق اللي فوقينا على طول ده هو الطريق الدائري الاقليمي اللي موجود جوه او بيعدي جوه العاصمه الاداريه الجديده، ومنه نقدر نروح لعدد كبير من محافظات مصر. يعني بصراحه العاصمه بالفعل محاطه بعدد من الطرق اللي بتسهل لنا حركه المواصلات. بما اننا بنتكلم عن المواصلات، فعلى شمالنا دلوقتي المحطه المركزيه لاتوبيسات العاصمه الاداريه الجديده. احنا دلوقتي زي ما بقول لكم موجودين في محور الوزارات، ولو كملنا طريقنا على طول هنروح على الحي الحكومي والحي المالي ومنطقة البنوك ومنطقة الوزارات. لكن احنا دخلنا يمين من قدام المحطة المركزية، وبقى موجود على شمالنا مدينة الفنون والثقافة، واللي موجود فيها متحف عواصم مصر ودار الأوبرا ومسرح رمسيس الثاني وقاعة احتفالات كبرى ومسرح الجيب ومسرح الحجرة، ويعني قاعات للعرض السينمائي ومكتبة العاصمة الإدارية. وعلى يمنا موجود كابيتال ووك بارك، هي حديقة مميزة من حدائق العاصمة الإدارية الجديدة الكتيرة جدا. المناطق السكنية في العاصمة الإدارية من R1 ل R8 زي ما قلنا، في الحي الحكومي وحي المال والأعمال والداون تاون والحديقة المركزية، نهر الأخضر ومدينة المعرفة ومدينة الفنون والثقافة، وكمان في منطقة للمستثمرين ومدينة للمعارض وجامعات ومدارس ومدينة ديزني لاند وحديقة حيوانات ومركز للمؤتمرات، ويعني حاجات تانية كتير، مسرح رومان. يعني في حاجات كتيرة جدا، مجموعة كبيرة من المساجد ومجموعة كبيرة من الكنائس. ويمكن احنا دلوقتي ما زلنا ماشيين جوه العاصمه الاداريه الجديده اللي اتقسمت في تنفيذها على 3 مراحل. كان احنا لسه في المرحله الاولى لتنفيذها، طبعا نظرا لمساحتها المهوله. كان يعني لو حضراتكم ما هتروحوا ان شاء الله هتشوفوا قد ايه العاصمه الاداريه الجديده كبيره بشكل يعني فظيع. يعني دلوقتي زي ما حضراتكم شايفين، ادي فوقينا مشروع المونوريل في الجزء اللي احنا ماشيين فيه دلوقتي، وبعد الجزء ده مباشره بيكون على شمالنا فندق الماسة المشهور، وهو فندق طبعا 5 نجوم موجود جوه العاصمه الاداريه الجديده، واللي موجود فيها كمان عدد كبير من الفنادق، ولكن لسه في عدد من الفنادق تحت الانشاء. وبما اننا عدينا على مشروع المونوريل، فالعاصمه بالاضافه للمواصلات العامه هتتربط بمشروع المونوريل زي ما حضراتكم شفتوا، وكمان مشروع القطار الكهربائي اللي هنشوفه كمان شويه صغيرين، ويمكن شبكه ربط كمان بسكك حديد مصر، وفيها كمان مطار دولي. القطار الكهربائي ده مربوط بمترو الانفاق في محطه عدلي منصور، وهيتربط بالقطر الكهربائي السريع اللي رايح على العلمين والعين السخنه. احنا لسه ماشيين جوه العاصمه الاداريه الجديده، وبنجري الصورة شوية عشان نروح لمنطقة تانية جوه العاصمة الإدارية. حاولت ما أقطعش الفيديو كتير بحيث إن انتوا تتفرجوا حتى ولو بنجري الصورة على شكل العاصمة وشكل الإنجاز الكبير اللي بيتم جوه العاصمة الإدارية الجديدة. احنا بالفعل كده وصلنا اهو بقى، وده مسار القطر الكهربائي السريع اللي لسه كنت بكلمكم عليه من شوية، وداخلين على ميدان من الميادين اللي اتسمت بالفعل جوه العاصمة الإدارية الجديدة، وهو ميدان الشهداء، واللي موجود فيه معلم من معالم العاصمة وهي كاتدرائية ميلاد المسيح اللي احنا هنشوفها دلوقتي. بنتمشى كده جوه
الميدان المتسع جدا، واللي يمكن من اهم مميزات وملامح العاصمه اتساع الشوارع والميادين، وان انت سهل جدا تتنقل منها وليها عن طريق المحاور المروريه المحيطه بيها، وعن طريق وسائل المواصلات اللي لسه كنا بنتكلم عنها واللي هتزيد مع مرور الوقت. زي ما حضراتكم كاتدرائيه ميلاد المسيح اللي موجوده قدامكم دلوقتي، ولسه بنلف جوه ميدان الشهداء. بنلف جوه الميدان، وزي ما حضراتكم شايفين كده بنشوف صورة بانورامية للأحياء السكنية اللي يعني بقى في عدد كبير منها مكتمل، وبقى في جزء من الناس بالفعل انتقلوا لأن هم يسكنوا جوه العاصمة الإدارية. لسه بنلف جوه الميدان، ومباشرة بقى هندخل على محور محمد او الشيخ محمد بن زايد الجنوبي، هو اللي هندخل منه واللي هنوصل منه لحي المال والاعمال، يمكن الحي الاكثر شهرة واللي يمكن كلنا عارفين شكله من خلال الصور الكتيرة اللي انتشرت ليه جوه العاصمة الادارية الجديدة، وهو اللي موجود فيه الابراج اللي يمكن مشهورة جدا جوه العاصمة، وهو بدأ يبان معانا من بعيد كده. وطبعا اشهر الابراج دي زي ما قلت لكم هو البرج الايقوني اللي موجود في وشكم دلوقتي. حي المال والاعمال اللي احنا رايحين له دلوقتي، او المركز المالي للعاصمة، وهو اللي موجود قدام حضراتكم دلوقتي، أنشئ عشان يضم يعني كبرى الشركات والبنوك المصرية والعالمية. المرحلة الأولى بتاعته بتضم 18 برج بارتفاعات ما بين 100 و 400 متر، كان 10 أبراج إدارية بتضم شركات كتير، و5 أبراج سكنية و3 أبراج بنشاطات مختلفة. يمكن طبعا أشهرهم وأهمهم هو البرج الأيقوني اللي موجود قدام حضراتكم دلوقتي، واللي ارتفاعه 385 متر، وأطول برج في مصر وقارة أفريقيا. هيضم فندق وشقق سكنية، سوق للذهب وسوق للإلكترونيات وسينما ومسرح. وفي كمان ابراج انفينيتي او برج انفينيتي وارتفاعه 200 متر، وبرج دايموند وارتفاعه 200 متر برضه، وفي برج اسمه تاج مصر وارتفاعه 170 متر. موجود في الحي مقرات بنوك ومقر للبنك المركزي وحاجات تانية كتير هنشوفها كمان شوية صغيرين. فعلا حي من الاحياء المميزة جدا جوه العاصمة الادارية الجديدة. عايز اقول لكم كمان ان العاصمة فيها مدينة طبية، وفي مستشفى للعاصمة الادارية، في مستشفى للياسمين، وفرع لجامعة جزيرة الأمير إدوارد، وجامعة كوفنتري، وجامعة لندن، والجامعة الكندية، والجامعة الألمانية، والجامعة المعلوماتية، وجامعة هيرتفورد ديشاير، وفرع لجامعة سنترال لانكشاير، والجامعة زي ما قلت لكم الألمانية. موجود في العاصمة مدينة مصر الدولية للألعاب الأولمبية، في استاد العاصمة والصالة المغطاة والنهر الأخضر ومدينة الفنون والثقافة والمدينة الإعلامية. يعني مدن كتيرة جدا. يعني هو هيبقى حي متكامل بالفعل. اللي هيسكن في الحي وهيشتغل فيه ما اعتقدش ان هو هيحتاج انه يخرج بره العاصمة الإدارية تماما. يعني حتى بالنسبة للمناطق الترفيهية قريب من العاصمة مدن كتيرة وموجود فيها مولات كتيرة وموجود فيها مدن ترفيهية كتيرة، وهيبقى فيه عدد كبير من نوعيات الترفيه اللي موجودة جوه العاصمة الإدارية الجديدة. مازال حي المال والأعمال هو اللي موجود على يميننا دلوقتي. وعايز أقول لكم إن النهر الأخضر ده هو شبيه بسنترال بارك اللي موجودة في نيويورك. كل الأحياء 20 في العاصمة هيتم ربطهم بالنهر الأخضر اللي بيحاكي كده نهر النيل في وسط القاهرة. هيكون مفتوح للزيارات مجانا، وهتتربط كل الجامعات والمدن بيه. كل أحياء العاصمة هيكون موجود فيها جناين خضراء ومسارات للمشاة ومسارات للدراجات. النهر الأخضر فيه 7 جناين، هم الحديقة الدولية، وحديقة رياضية، وحديقة النباتات، وحديقة تاريخية، وحديقة العلوم، وحديقة الصحة والسكان، وكمان مجمع الأعمال والتمويل. المسجد اللي على يميننا دلوقتي اللي حضراتكم هتشوفوه هو مسجد الشهداء 3، وفي مسجدين تانيين على طول محور الشيخ محمد بن زايد الجنوبي موجودين في مسجد الشهداء 1 ومسجد الشهداء 2. عايز اقول لكم ان احنا في نهايه الطريق ده او في نهايه محور محمد بن زايد الجنوبي هتلاقوا فيه بوابه، وبالفعل البوابه دي هي اللي هنخرج منها في نهايه رحلتنا النهارده.
واحنا لسه ماشيين في محور الشيخ محمد بن زايد الجنوبي، عايز اقول لكم ان المدن العمرانيه القريبه من العاصمه هم مدينه بدر اللي موجوده على طريق السويس، تعتبر كده ظهير العاصمه. كمان قريب جدا من العاصمه مدينه الشروق، وموجوده ما بين طريق السويس وطريق الاسماعيليه. مدينه العبور مش بعيده على طريق الاسماعيليه. كمان مدينتي جنب العاصمه مباشره، وقريب من العاصمه مدينه القاهره الجديده. هننتقل من هنا لجزء تاني نزور فيه الحي الحكومي. دخلنا كده بقى في واحد من شوارع العاصمه الإدارية الجديدة الكتيرة والواسعة بشكل كبير. على شمالنا موجود فندق الماسة، واللي قلت لكم من شويه ان هو فندق 5 نجوم ومن اشهر الفنادق في مصر كلها. وهنكمل طريقنا على طول لغايه ما نوصل لحي الوزارات او الحي الحكومي ومنطقه البنوك. عايز اقول لكم ان موجود في العاصمه الاداريه اكبر ساريه علم في العالم، ارتفاعها 207 متر، وتم رفع علم مصر على الساريه دي سنه 2021. والساريه دي موجوده في ساحه الشعب اللي هنمشي من جنبها كمان شويه صغيرين. يمكن فكره ساحه الشعب نحكي عنها واحنا رايحين على الحي الحكومي. ان الشعب هو اعلى سلطه في الدوله، وساحه الشعب موجود على يمينها مقر السلطه التنفيذيه اللي هو الحي الحكومي، وموجود على شمالها اللي هو القصر الرئاسي واللي فيه سلطه الرئاسه. وموجود كمان في الحي الحكومي موجود السلطه التشريعيه اللي هو مجلس النواب ومجلس الشيوخ. يمكن الساحه دي ممكن تتسع ل 10,000 شخص، وموجود فيها مسرح مكشوف وقوس النصر وبهو الاعمده وحديقه الشعب. زي ما حضراتكم شايفين احنا دخلنا بالفعل بقى للحي او منطقه البنوك جوه الحي الحكومي، ونعتبر جوه الحي اللي بيسمى بالحي المالي. كان على يميننا بنك القاهرة، وكان على شمالنا البريد المصري. وزي ما حضراتكم شايفين المبنى اللي موجود على يميننا بالشكل الجميل والتصميم التاريخي لمبنى البنك المركزي المصري، واللي هم راعوا ان هو يتعمل بنفس الشكل الجميل جدا واللي موجود قدامكم دلوقتي، او يعني قريب كده من شكل البنك المركزي اللي موجود في شارع شريف في وسط البلد، وهو البنك المركزي المصري اللي موجود قدام حضراتكم. وجنبيه على طول البنك الاهلي المصري. وفي نفس الميدان اللي احنا موجودين فيه واللي متسمي ميدان البنوك موجود كمان بنك مصر، وموجود عدد كبير من البنوك في الجزء اللي احنا ماشيين فيه، وهو نعتبر في عمق الحي المالي. بصراحة تصميم الميدان هنا يعني مميز بشكل كبير فعلا. الإنجاز اللي حصل في عدد كبير من المباني اللي موجودة جوه العاصمة الإدارية الجديدة، وشايفين كده قرص الشمس وهو قارب على الغروب يعني. وإحنا موجودين ما زلنا جوه العاصمة الإدارية الجديدة. ويمكن قدامكم الهيئة القومية للبريد موجودة قدامكم جنب البريد المصري مباشرة. وآدي المبنى المميز جدا لبنك القاهرة، وجنبيه مباشرة موجود بنك مصر اللي أنشأه الاقتصادي المصري الكبير طلعت حرب، وبعديهم مباشرة المبنى الرائع للبنك المركزي. لسه بنلف جوه ميدان البنوك وبنستعرض عدد كبير كمان من المباني الإدارية اللي فيه جزء منها لسه تحت الإنشاء. وبنلف كده وهندخل مباشرة عشان نروح على ندخل بقى في عمق الحي الحكومي ونتفرج، أو حي الوزارات، ونتفرج على عدد الوزارات الضخم جدا اللي موجودة جوه العاصمة الإدارية الجديدة. يمكن طول ما احنا ماشيين يمنا وشمالنا بنقابل مجموعة من المباني لشركات مختلفة في الأنشطة، ومجموعة من المولات اللي موجودة جوه العاصمة. الحي الحكومي الجزء اللي احنا فيه زي ما بقول لكم ممكن نسميه حي البنوك، وراه مباشرة حي الوزارات. حي موجود فيه 10 مجمعات وزارية فيهم 34 وزارة، ومبنى المجلس رئاسة الوزراء، ومبنى مجلس النواب ومجلس الشيوخ. ووصلنا لميدان تاني هندخل منه يمين بقى. والطريق اللي احنا داخلينه دلوقتي ده بقى بيكون لسه فيه استكمال لعدد من البنوك موجودة على يميننا لغاية ما نوصل لمباني الوزارات. والجزء اللي على شمالنا دلوقتي ده هو اللي موجود فيه حديقة الشعب وساحة الشعب، ووراه مباشرة بيكون فيه القصر الرئاسي زي ما بقول لكم. ولسه كنت بحكي لكم على فكرة ساحة الشعب اللي بتتوسط ما بين السلطات المختلفة، السلطة التشريعية والسلطة الرئاسية والسلطة التنفيذية. وآدي حديقة الشعب في الجزء اللي على شمالنا، موجود فيها كمان ساحة الشعب ومسرح روماني، موجود فيها يعني مساحة خضراء رائعة واسعة جدا في الجزء اللي موجود على شمالنا. لسه ماشيين في شوارع العاصمة الإدارية الجديدة الواسعة بشكل رهيب يعني. على يميننا دلوقتي جراند سكوير مول،
بعديه مباشرة بقى اهو الحي الحكومي في العاصمة الإدارية اللي هندخل جواه ونتفرج عليه عن قرب. المبنى اللي على يميننا هو هيقابلنا كمان شوية صغيرين على يميننا دلوقتي، ده هو مديرية الأمن في العاصمة. بعديها مباشرة في مبنى لمركز إدارة المدينة. وكل المباني اللي حضراتكم شايفينها قدامكم دلوقتي بعد ما نعدي مديرية الأمن وبعد ما نعدي مركز إدارة المدينة هي مباني الوزارات. ومن بعيد كده هنشوف مبنى مجلس النواب ومجلس الشيوخ في العاصمة. ما زالت حديقة العاصمة او حديقه الشعب اللي موجوده جوه العاصمه الاداريه الجديده موجوده على شمالنا دلوقتي. ومن بعيد كده باين الجزء الخاص بالمسرح الروماني، والمسرح الروماني ده موجود في ساحه ومتسميه برضو ساحه الشعب. المبنى اللي قدامكم ده في وزاره السياحه والاثار، والمبنى اللي جنبه وزاره الثقافه، وراهم على طول موجود وزاره التخطيط ووزاره الطيران المدني، وجنبهم وزاره الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات. ويعتبر ده مجمع من مجمعات الوزارات. دخلنا جوه الحي الحكومي او حي الوزارات بنتفرج عليه عن قرب. قدامكم وزاره التموين والتجاره الداخليه، هم المبنيين اللي قدام حضراتكم. بعديهم بنلف شمال كده زي ما حضراتكم شايفين، بتبقى وزارة الهجرة وشؤون المصريين بالخارج، ووراهم وزارة التجارة والصناعة ووزارة القوى العاملة ووزارة الاستثمار والتعاون الدولي. الموضوع هنا يعني متقسم أجزاء كده، كل جزء فيه عدد من الوزارات وما بينهم مساحات خضراء ونوافير وساحات ترفيهية للموظفين. المبنى اللي قدامكم ده مبنى وزارة الثقافة، يعني مباني وتصميمات بصراحة مميزة جدا وعصرية جدا. زي ما حضراتكم شايفين يمكن الارضيه هنا معموله بالحجر الاسود كده، يمكن صعب شويه المشي عليه لكن شكله حلو. وباين من ورا هنا كان باين قبه مجلس النواب المصري. دخلنا يمين جزء قدامنا مباشره ده مبنى وزاره الخارجيه، او واحنا بنلف كده وهو يمكن مباني في جزء منفصل نسبيا معاها مجلس الوزراء اللي موجود قدامكم دلوقتي، وده يعتبر مجمع الوزارات الاول. هنلف برضو يمين، وزي ما حضراتكم شايفين كمية التشجير وكمية النخل والأشجار اللي موجودة جوه العاصمة الإدارية مميزة بشكل كبير. احنا هنلف بقى دلوقتي اهو، ويمكن الجزء البعيد شوية ده في وزارة الصحة والإسكان، وزارة النقل، ووزارة الشباب والرياضة، وهيئة التأمين الصحي. بعد ما لفينا يمنا دلوقتي وزارة القوى العاملة، وبعديها على طول وزارة التجارة والصناعة. وعلى شمالنا زي ما بقول لكم الحديقه الجميله جدا جوه الحي الحكومي، واللي موجوده او مصمم كده بحيث ان احنا نتمشى شويه وبعدين بنلاقي مجموعه من الميادين. والوزاره اللي قدامكم او المبنى اللي قدامكم ده هي وزاره الاسكان والمرافق والمجتمعات العمرانيه. مباني بالفعل مميزه جدا، ويمكن بس ممكن تبقى الصوره بتتهز شويه عشان انا ماشي على زي ما بقول لكم صعب السير شويه على الحجر الاسود اللي معمول بيه الارضيه هنا، لكن هو مديله فخامه وجمال. الجزء او يعني المجمع الوزارات اللي موجوده على يميننا ده مع وزاره الاسكان موجود فيه وزاره التضامن الاجتماعي والجهاز المركزي للتنظيم والاداره وهيئات اعلاميه. يعني زي ما حضراتكم شايفين كده ما بين كل مجمع ومجمع فيه شوارع فرعيه، وزي ما بقول لكم نسبه التشجير والخضره هنا كبيره بشكل يعني مختلف عن كل الاماكن اللي ممكن نكون بنزورها. زي ما حضراتكم شايفين احنا بعد الشارع الفرعي اللي موجود على يميننا دلوقتي المجمع اللي بعديه موجود فيه وزارة التعليم العالي والبحث العلمي، وبعديها مباشرة مبنى وزارة التربية والتعليم والتعليم الفني. والمجمع ده كمان فيه وزارة الأوقاف والهيئة الاقتصادية لقناة السويس ومبنى شركة العاصمة. يعني يمكن عشان نبقى قلنا كل الوزارات ففي على شمالنا مجمعين، واحد فيه وزارة الكهرباء والبترول والثروة المعدنية والإنتاج الحربي، وفي كمان مجمع موجود فيه وزارة الري ووزارة الزراعة ووزارة المالية والتنمية المحلية ووزارة البيئة ومصلحة الجمارك المصرية. زي ما حضراتكم شايفين كده يعني منطقة مميزة جدا. والعاصمة الإدارية بصراحة من يعني الحاجات الاكتشافات اللي على مر السنين اللي جاية إن شاء الله هيكون ليها مستقبل كبير في مصر. لسه بنلف من الميدان اللي احنا موجودين فيه، وكان قدامنا مول من المولات الكتيرة جدا اللي موجودة جوه العاصمة الإدارية، وبنتفرج على شكل الإنجاز الكبير اللي حصل. وزي ما قلت لكم إن الحي الوزارات أو مباني الوزارات دي بالفعل اشتغلت، وعدد كبير من الناس بيجوا أو الموظفين بالفعل بدأوا يباشروا عملهم جوه
حي الوزارات. يمكن انا عشان أنا بصور يوم الجمعه عشان كده تلاقوا ان الجزء ده فاضي، لكن في الايام او وسط ايام الاسبوع هتلاقوا ان المكان هنا مليان بالناس ومليان بالعربيات والاتوبيسات اللي بتنقل الموظفين. زي ما حضراتكم شايفين الشوارع الفرعيه اللي ما بين الوزارات المختلفه اللي موجوده قدام حضراتكم دلوقتي، وهندخل يمين كده وهيكون جنبينا او على شمالنا مبنى برضو من مباني المولات اللي موجوده جوه العاصمه الاداريه الجديده. يمكن عايز اقول لكم انه فكره تجمع الوزارات دي، انا عشان ساكن في منطقه من مناطق وسط البلد واللي فيها عدد ضخم جدا من الوزارات، كان فعلا دي كانت بتخلق عمليه زحمه كبيره جدا في ايام العمل يعني. لان الوزارات كلها كانت في منطقه قريبه من بعض، وده كان بقى بينتقل ليها عدد كبير من الموظفين في وقت معين، فكانت بتخلق زحمه كبيره. فكره انتقال الوزارات لمنطقه بعيده وتبقى مجمعات كده فكره مميزه بشكل كبير. لسه بنتمشى جوه الحي الحكومي اللي موجود جوه العاصمه الاداريه الجديده، وزي ما حضراتكم شايفين يعني تقريبا احنا ممكن نستخلص بقى من اللي احنا شفناه، احنا قربنا من نهاية رحلتنا النهاردة، نستخلص ان من مميزات العاصمة الإدارية الجديدة فخامة التصميم المعماري اللي يمكن جاي جزء كبير منه من تصميمات أوروبية. وجود بحيرات صناعية، في كمان نظام لتوليد الكهرباء في حالة انقطاعها، سهولة إتمام المعاملات الحكومية عشان وجود معظم الهيئات الحكومية هنا، وطبعا اتساع الشوارع الرائع اللي احنا شفناه مع بعض. كمان موجود كل الخدمات التعليمية والترفيهية والثقافية، وسهولة الوصول للعاصمة عن طريق المونوريل أو القطار الكهربائي أو سكة الحديد، أو عن طريق وسائل المواصلات المختلفة، أو عن طريق الطرق الكتيرة جدا. احنا دلوقتي خارجين بقى مرة تانية على ميدان البنوك اللي أنا شايفه من الميادين المميزة جدا جوه العاصمة الإدارية الجديدة، وهننتقل منه للبوابة اللي هنخرج منها واحنا بنسيب رحلتنا النهاردة جوه العاصمة الإدارية الجديدة. رجعنا بقى على محور الشيخ محمد بن زايد الجنوبي، وهنخرج من بوابة من البوابات الستة اللي موجودة في العاصمة الإدارية الجديدة. يمكن احنا زي ما قلت لكم احنا بدأنا رحلتنا من البوابة اللي موجودة في محور الأمل اللي دخلناه من طريق السويس، لكن احنا هنخرج دلوقتي من البوابة اللي هيكون على يميننا فيها مسجد الفتاح العليم، المسجد المشهور في العاصمة الإدارية الجديدة، ومتحف الرسالات السماوية. وزي ما حضراتكم شايفين كده فخامة تصميم البوابات بصراحة مدية للعاصمة شكل جمالي. وزي ما قلت لكم العاصمة مش هيكون ليها سور، يعني البوابات دي مديها شكل جمالي فقط، لكن مش هيكون في سور شبيه كده بأسوار الكومباوندات، ده مش هيكون موجود في العاصمة الإدارية الجديدة. زي ما حضراتكم شايفين احنا خرجنا بالفعل كده، وبقى مسجد الفتاح العليم موجود على يميننا، وفي الجزء اللي موجود على يميننا وجنبيه متحف الرسالات السماوية. وانا حبيت ان انا اخرج زي ما دخلت من طريق السويس، فانا خرجت من بوابة طلعنا مباشرة على الطريق الدائري الأوسطي، بحيث ان احنا نبقى شفنا جزء من الطرق اللي ممكن توصلنا للعاصمة الإدارية الجديدة. وإن شاء الله بإذن الله في جولتي اللي جاية هحاول إن أنا أدخل لكم من طريق العين السخنة، بحيث إن إحنا يبقى شفنا الطرق اللي بتحاوط العاصمة الإدارية بشكل كبير، ونبقى شفنا إزاي نقدر نوصل للعاصمة الإدارية. يعني مساحات شاسعة من الصحراء اللي كانت بالفعل كان لازم في يوم من الأيام تمتد ليها إيدين التعمير وإيدين الإنشاء وإيدين حركة الحياة اللي بدأت تمتد لمساحات واسعة جدا من مصر. ويعني كنا دايما بنقول إن إحنا عايشين على مساحة ما تتعداش 4 أو 5% من مساحة مصر الكبيرة جدا، ولو توصل ل1,000,000 كيلومتر، لكن إحنا أو كيلومتر مربع، لكن إحنا يعني بدأت بقى عمليات الإنشاء بطول وعرض مصر، سواء كان في الطرق الكتيرة طريق السويس أو
طريق العين السخنة زي ما احنا شايفين، او الطرق الكتيرة الممتدة فوق ارض مصر. احنا بقينا موجودين بالفعل كده فوق الطريق الدائري الاوسطي، وحاسبكم كده مع غروب الشمس. واتمنى ان رحلتي النهارده اللي كانت جوه العاصمة الادارية الجديدة تكون عجبتكم. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو، مهم جدا. ما تنساش تعمل لايك للفيديو عشان الفيديو ينتشر بشكل كبير. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.